يلا نبدأ. انا هبدأ معاكم خيط متوسط السمك وهشتغل بإبرة رقم 3.5. هنشتغل الكوانتي من تحت، هشتغل غرزة البليسيه طبعا بالطول اللي انتي عايزاه. انا هشتغل 6 سلاسل واحد. الطول ده بالنسبة لي مناسب. لو انتي حابة اطول من كده وحابة غرزة البليسيه تبقى اطول من كده بتزودي في عدد السلاسل. بعد كده هرتفع بسلسلة واحدة وهلف الشغل وهاجي في ظهر السلسلة. شايفين في ظهر السلسلة فيه زي نص دايرة كده، ابدأ ادخل جواها واسحب واشتغل غرزة حشو. هبدأ ادخل جواها واسحب واشتغل غرزة حشو بالشكل ده لحد ما اوصل لنهاية السلسلة. وبكده انا وصلت لنهاية السلسلة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع سلسلة واحدة وهبدأ الف الشغل وهشتغل في الحلقة الخلفية للغرزة. بدخل بالشكل ده واشتغل غرزة حشو، نيجي على طول الغرزة اللي بعديها وهدخل في الحلقة الخلفية وهشتغل غرزة حشو بالشكل ده لحد ما اوصل لنهاية السلسلة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع سلسلة واحدة وهلف الشغل وهكرر نفس الشغل رايح جاي لحد ما اوصل لطول او دوران المعصم بتاعي. فهشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده رايح جاي لحد ما اوصل للطول المناسب. وبكده انا كملت السطور بتاعتي واشتغلت غرز من الحشو في الحلقة الخلفية لحد ما وصلت لدوران المعصم بتاعي. انا بالنسبة ليا المقاس بتاعي بيبقى من 16 ل 17. هنبدأ كده نجيب القطعة ونلفها كده حوالين المعصم بالشكل ده. كده المقاس بتاعي مظبوط، وطبعا بسيب مسافة كافية ان انا اقدر اطلع الجوانتي وادخله في ايدي. طيب الخطوة اللي بعد كده هنيجي نقفل القطعة بالشكل ده كده. وبعد كده هشتغل غرز منزلقة في كل غرزة عندي. كل غرزة عندي هنا كده بدخل كده جواها وبدخل في الغرزة اللي قصادها وبسحب واشتغل منزلقة بالشكل ده كده. بدخل كده باخد الحلقة الأمامية بالشكل ده. بالشكل ده كده وده شكلها معايا. الخطوه اللي بعد كده هرتفع سلسله واحده وهاجي هتنقل للسطر ده كده. شايفين كل سطر عندي داخل لجوه وبارز لبره هشتغل فوقيه غرزه حشو. بدخل كده بالشكل ده واسحب واشتغل غرزه حشو. بدخل في السطر اللي بارز ده كده جواه كده وهسحب الخيط وهشتغل غرزه حشو. بدخل فوق السطر اللي داخل لجوه ده واشتغل غرزه حشو. هتنقل على طول للسطر اللي بعده اللي بارز ده وهشتغل فوقيه غرزة حشو. كمل كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للجهة التانية. وصلت كده للجهة التانية، عندي هنا اخر سطر كده داخل لجوه اشتغلت فوقيه غرزة حشو. طيب الخطوة اللي بعد كده هاجي اقفل في اول غرزة حشو انا اشتغلتها بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. بعد كده هرتفع سلسلة واحدة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو لكن هشتغلها في ظهر غرزة الحشو. تمام بصوا كده شايفين نص الدوائر دي، انا هشتغل في نص الدايرة دي واشتغل غرزة حشو. هاجي هنا في نص الدايرة دي لو ضيقة بوسعها كده بالابرة وادخل جواها عادي خالص، مش ضيقة بدخل بالشكل ده كده.
وكده انا انتهيت من لف القطعة واشتغلت غرز من الحشو في نص الدايرة اللي ورا لحد ما وصلت للجهة التانية. طيب الخطوة اللي بعد كده هاجي اقفل هنا في اول غرزة حشو غرزة منزلقة بالشكل ده كده. انا عملتها دي عملت لي الشغل بتاعي زي قنار كده او برواز كده، بتبقى شكلها حلو قوي. الخطوه اللي بعد كده هرتفع سلسله 2 3 وهلف الخيط على الابره وهنزل في نفس المكان وهشتغل غرزه عمود، لكن مش هكمله للاخر بالشكل ده كده. بخرج من حلقتين وبرفع الخيط شويه بسيطه وبلف الخيط على الابره وهنزل في نفس المكان، والثلاث سلاسل اللي انا ارتفعتهم دول بمثابه لفه معايا كده. يبقى انا معايا 3 حلقات بتاع الابره، بلف الخيط على الابره واخرج من الثلاثه مره واحده، وبعد كده بقفل عليهم بسلسله وهاخد سلسلتين 1 2 وفي المقابل هسيب من تحت سلسلتين او غرزتين 1 2 وبشتغل في الثالثه غرزه عمود، لكن مش بكملها للاخر. بدخل كده وبسحب وبخرج من حلقتين وبرفع الابره لفوق وبلف الخيط على الابره وهنزل في نفس المكان واسحب الخيط وهخرج من حلقتين وبرفع الشغل بتاعي كده لفوق وبلف الخيط على الابره وهنزل في نفس المكان واسحب الخيط واخرج من حلقتين. بعد كده هلف الخيط على الابره بخرج منهم كده مره واحده، بقفل بسلسله. بعد كده باخد سلسلتين وهعدي من تحت غرزتين حشو 1 2 وبشتغل في الثالثه غرزه عمود، بلف الخيط على الابره وهنزل وبشتغل غرزه عمود ما بكملهاش للاخر، بخرج من حلقتين بس وبلف الخيط على الابره وهنزل في نفس المكان واسحب غرزه عمود وما بكملهاش للاخر وبرفع الابره كده لفوق وبلف الخيط على الابره مره كمان وبسحب الخيط وبخرج من حلقتين بالشكل ده. هيبقى معايا 4 حلقات على الابره 1 2 3 4 بلف الخيط واخرج من الاربعه مره واحده كده وبقفل عليها بغرزه سلسله. بعد كده هرتفع سلسلتين 1 2 واسيب من تحت غرزتين حشو وبشتغل في الغرزه رقم 3 واكرر كده نفس الشغل لحد ما اوصل للجهه التانية. وصلت كده للجهه التانية، فاضل عندي هنا غرزه واحده، هسحب بس سلسله واحده لان قبل فيه سلسله واحده بس، تمام، عشان يبقى العدد معايا مظبوط مبقاش فيه اي لخبطه، تمام. بدخل كده في راس الغرزه نفسها وبسحب الخيط وبسحب منزلقه بالشكل ده كده، شكلها جميل قوي. الخطوه اللي بعد كده هرتفع سلسله واحده وفي نفس المكان هشتغل غرزه حشو. عندي هنا غرزتين حشو وفي المقابل تحت في غرزتين، فانا هشتغل جوه الفراغ ده كده غرزتين حشو. انا برجع العد التاني زي ما هو، ادخل كده في الغرزه دي في النص كده فوقيها في راس الغرزه بالظبط وبسحب غرزه حشو. وهنا كان في سلسلتين ارتفعتهم وفي المقابل سبت من تحت غرزتين حشو، فبدخل كده جوه الفراغ وبشتغل غرزتين حشو. هاجي هنا في راس الغرزة بدخل كده فوقيها وبشتغل غرزة حشو. هاجي هنا في الفراغ واشتغل غرزتين حشو لان انا ارتفعت غرزتين حشو وسبت من تحت غرزتين حشو، تمام كده. اكمل كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للجهة التانية. وصلت كده للجهة التانية. عايزة افكركم ان هنا قبل ما انتهي بالدور اشتفعت سلسلة واحدة وفي المقابل سبت سلسلة واحدة، فبالتالي بشتغل غرزة حشو واحدة في الفراغ، تمام. بعد كده هاجي اقفل الغرزة بتاعتي بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو انا اشتغلتها بالشكل ده كده، وهنرتفع سلسلة واحدة مجرد ارتفاع وهبدأ اشتغل في نص الدايرة اللي ورا ده كده وبسحب غرزة حشو. بدخل هنا في نص الدايرة بالشكل ده وبسحب غرزة حشو.
بالشكل ده كده هكمل اللفه لحد ما اوصل للجهه التانية. وصلت كده لنهايه الدور. الخطوه اللي بعد كده هنيجي نقفل منزلقه في اول غرزه حشو بالشكل ده كده، شايفين؟ الخطوة اللي بعد كده هرتفع سلسلتين، 1 2، وهلف الخيط على الابرة وهنزل في نفس المكان اشتغل غرزة عمود عادي خالص. السلسلتين دول بمجرد ارتفاع بس، فهلف الخيط على الابرة وهتنقل على طول الغرزة اللي بعديها وهشتغل غرزة عمود، وبلف الخيط على الابرة وهتنقل على طول الغرزة اللي بعديها وهسحب غرزة عمود عادي خالص بالشكل ده كده. بلف الخيط على الابرة وهتنقل على طول الغرزة اللي بعديها وهشتغل غرزة عمود، بلف الخيط على الابرة وهشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة عمود، واللي بعديها غرزة عمود. طبعا انا كل ده في معصم اليد، لسه ما طلعتش بالكف عشان الموديل بتاعنا موديل طويل. كده وصلت للجهة التانية واشتغلت غرز من العواميد بالشكل ده. زي ما قلت لكم ده هيبقى معصم اليد، يعني انا كل ده لسه في المعصم. تعالوا كده نشوف الجواندي بقى شكله عامل ازاي. زي ما قلت لكم ان كل ده في معصم اليد، انا محتاجه اطلع كمان بغرز من العواميد لحد ما اوصل لكف ايدي من هنا كده. فانا هفضل شغاله لحد ما اوصل لكف ايدي من هنا وارجع لكم تاني نشوف هنعمل. انا كده كملت غرز من العواميد لحد ما وصلت للطول المناسب. هنقيسه دلوقتي مع بعض، بس هنقفل الدور. احنا دلوقتي بنقفل الدور في كل مره في اول غرزه عمود، وبنتجاهل خالص سلسلتين الارتفاع. نسحب كده منزلقه في اول غرزه، تمام. هرتفع بس سلسلة هأمن بيها الشغل بتاعي وهنبدأ نقيس الجواندي. انا هكتفي بطول المعصم ده واشتغلت 4 ادوار، 1 2 3 4 بغرز العواميد. الخطوة اللي بعد كده هرتفع سلسلتين، ادي كده 1 اللي انا امنت بيها الشغل، والغرزة اللي فوقيها كده 2. هلف الخيط على الابرة وهنزل في نفس المكان وهشتغل غرزة عمود، وبعد كده هلف الخيط على الابرة وهنزل برضو في نفس المكان واشتغل غرزة عمود. كده يبقى انا عملت تزايد في اول غرزة واشتغلت جواها غرزتين من العمود، تمام كده. بعد كده هكمل عادي فوق كل غرزة عمود غرزة عمود زيها. هفضل شغالة بغرز من العواميد لحد ما اوصل للجهة التانية. وبكده انا وصلت للجهة التانية. هبدأ اقفل في اول غرزة عمود انا اشتغلت فيها. المفروض ان انا اشتغل غرزة كمان واعمل تزايد هنا وهنا، بس انا حابة التزايد ما يبقاش واسع قوي، فهشتغل الدور ده بس تزايد بس في جهة اولى. دلوقتي انا هقفل اول غرزة عمود وبسحب منزلقة بالشكل ده كده، وهرتفع سلسلتين وفي نفس المكان هشتغل غرزتين عمود، وهبدأ بعد كده هشتغل عادي فوق كل غرزة عمود وغرزة عمود زيها. كمل فوق كل غرزة عمود وغرزة عمود زيها لحد ما اوصل للجهة التانية. وبكده انا وصلت للجهة التانية. عندي هنا اخر غرزة عمود هشتغل جواها غرزتين من العمود. يبقى انا في الدور اللي فات اشتغلت بس في جهة واحدة، هنا في البداية اشتغلت غرزتين عمود، ولما جيت وصلت الجهة التانية اشتغلت غرزة واحدة بس. اما الدور ده هشتغل غرزة في البداية وغرزة في النهاية تزايد بالشكل ده كده. هاجي اقفل بقى في اول غرزة عمود انا اشتغلتها بغرزة منزلقة بالشكل ده، وهرتفع سلسلتين وفي نفس المكان هشتغل غرزتين عمود، وبكمل عادي فوق كل غرزة عمود وغرزة عمود زيها لحد ما اوصل للجهة التانية. واول ما اوصل للجهة التانية في اخر غرزة هنا اشتغل فيها تزايد، وهقفل في اول غرزة عمود بغرزة منزلقة وهرتفع سلسلتين وفي نفس المكان هشتغل تزايد، وهلف القطعة كلها بغرز من العواميد لحد ما اوصل لاخر غرزة وهشتغل فوقيها غرزتين برضو. وهفضل شغالة كده بنفس الطريقة لحد ما الشغل معايا يوسع ويبقى في مكان للصابع ده. كده انا كملت التزايد بنفس الطريقة اللي انا شرحتها معاكم، ولف
لفيت القطعه كلها بغرز من العواميد، وزي ما انتم شايفين كده الجزء ده بدا يوسع معايا لان انا بتزايد في الجهه دي بس ومش بتزايد في الجهه التانية. فالجهه دي طالعه حته واحده كده مستقيمه، ودي طالعه بزاويه كده زي ما انتم شايفين. طيب الخطوه اللي بعد كده هاجي اقفل الدور بتاعي في اول غرزه عمود عندي بغرزه منزلقه. هاخد سلسله امن الشغل بتاعي وهنبدا نقيسه مع بعض نشوف وصلنا لحد فين، هل محتاجين دور كمان او هننقص دور كمان. انا هكتفي بالطول ده. هبدا اقفل كده الجواندي بالشكل ده كده، وهقص الخيط ده. هبدا اعد 6 عواميد، 1 2 3 4 5 6 في الغرزه السادسه. الغرزه السادسه اللي قصادها هجيب الخيط مره كمان، وهبدا افصل الجزء ده عن الجزء ده. بسحب الخيط بالشكل ده وهاخد سلسله، والخيط ده هشده كده بالشكل ده وهداريه وانا شغاله. فانا دلوقتي ارتفعت سلسله واحده في نفس المكان، وجوه الجزئين هشتغل غرزه حشو بالشكل ده. بعد كده هشتغل ده لوحده وده لوحده. هتنقل على طول للعمود اللي بعده واشتغل غرزه حشو، ومش عايزاك تضيقي ايدك في غرزه الحشو، عايزه ايدك كده تبقى مظبوطه وما تبقاش ضيقه. وبشتغل كده فوق كل غرزه عمود وغرزه حشو بالشكل ده. هفضل شغاله كده بنفس الطريقه لحد ما اوصل لاول غرزه حشو انا اشتغلتها. وبكده انا وصلت لاول غرزه حشو انا اشتغلتها. هبدا اقفل بمنزلقه في اول غرزه، بدخل كده اعيدي تحت الحلقتين، بعد كده هرتفع سلسله واحده وهشتغل غرزه حشو. لكن اشتغلها هنا كده في نص الدايره دي زي ما اشتغلنا هنا كده، فاكرين؟ اشتغل برضو فوق هنا بنفس الطريقه، باخد نص الحلقه دي واشتغل جواها غرزه حشو. هكمل كده بنفس الطريقه اللي انا شرحتها معاك، واشتغل غرز من الحشو في ظهر الغرزه لحد ما اوصل لاول غرزه حشو. هكمل وارجع لكم تاني. وصلت كده للجهه التانية واشتغلت غرز من الحشو في ظهر غرزه الحشو. الخطوه اللي بعد كده هاجي اقفل في اول غرزه حشو انا اشتغلتها بغرزه منزلقه بالشكل ده. بعد كده هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 بمثابة عمود. هنزل في نفس المكان واشتغل غرزتين عمود، لكن مش هكملهم للاخر. ده العمود الاول ما كملتوش للاخر، خرجت من حلقتين بس. بلف الخيط على الابرة وهنزل في نفس المكان واسحب واشتغل عمود واخرج من حلقتين بالشكل ده. هيبقى معايا 3 حلقات على الابرة. هلف الخيط على الابرة وهخرج من الحلقات مرة واحدة، وهقفل بغرزة وهرتفع سلسلتين 1 2. وفي المقابل هسيب من تحت غرزتين سلسلة 1 2، وهشتغل في التالتة غرزة عمود. بلف الخيط على الابرة كده. انا وصلت للنهايه. الخطوه اللي بعد كده انا عندي هنا غرزتين من الحشو، فارتفعت برضو غرزتين، يعني العدد معايا هنا مظبوط عادي. اما لو هنا انتهيت بغرزه واحده فانا هقفل بغرزه وهرتفع بغرزه واحده، بحيث ان انا احافظ على العدد ميبقاش في عندي غرزه زياده او نقص. طب انا هقفل هنا في راس الغرزه وهسحب منزلقه. بعد كده هرتفع سلسله واحده وفي نفس المكان هشتغل غرزه حشو، وعندي هنا سلسلتين وفي المقابل تحت سبت غرزتين، فانا هشتغل جوه الفراغ ده غرزتين زي ما اشتغلنا في البداية خالص. هنشتغل برضو هنا وبكرر نفس الشغل. وصلت كده للنهاية، وباخد السلسلة امن بيها الشغل. وبكده انا خلصت الجوانتي. هنقيسه دلوقتي. بصوا شايفين قد ايه جميل، شكله تحفة، وفي اللبس بيبقى شكله احلى. شايفين ده شكل الجوانتي، شكله جميل جدا ومختلف وجديد. كده انا خلصت الجوانتي، واتمنى يكون الجوانتي عجبكم. وما تنسوش لايك للفيديو، ولو حابين تفيدوا غيركم يا ريت تشيروا الفيديو. وبس كده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.